السلام عليكم. هذا هو فيديو السابع، وهو ملخص للأفكار والمفاهيم التي ذكرت في الفيديوهات السابقة. ليس المقصود من هذه السلسلة طبعا هو تدريس الموضوع بتفاصيله، وإنما التركيز على المفاهيم الأساسية التي يجب على الطالب المهتم أن يلم بها. نبدأ ونقول أن قانون الجاذبية العام في أصله هو ينطبق على الجسيمات الصغيرة صغيرة الحجم particles. فمثلا إذا عندنا جسمين صغيرين ماس 1 وماس 2، فقوة الجاذبية بينهما تعطى بقانون الجاذبية العام، والقوة تكون هي قوة تجاذب. لاحظوا أن القوة تعتمد على طول المسافة أو طول المتجه الواصل بين الجسمين. وطبعا غني عن القول بأن هناك قوتين في المسألة. الجسم الأول ماس 1 يجذب الجسم الثاني M2، والجسم الثاني يجذب الجسم الأول. إذن في الواقع المسألة هي عبارة عن جسمين ويتبادلان قوة بينهما. المسألة الأخرى التي يجب الاهتمام بها أو الانتباه لها وفهمها هي عندما نحاول أن نطبق قانون الجاذبية على النجوم والكواكب والأقمار، فأول سؤال يتبادر للذهن أنه هل نستطيع أن نطبق القانون الجاذبية العام لنيوتن على هذه الأجسام الضخمة؟ الآن في أحد الفيديوهات برهنا على أن إذا كان لدينا كرة ذات نصف قطر معين، وكانت كثافة المادة في داخلها إما ثابتة أو ممكن أن تكون متغيرة ولكن تعتمد على نصف القطر فقط، فإننا أثبتنا أن قوة الجاذبية الناتجة عن هذا الجسم الضخم خارج الكرة تماما يعادل أو يساوي قانون الجاذبية الناتج عن جسم صغير موجود في المركز. بمعنى أن إذا تخيلنا عندنا نجم ضخم جدا، فإن قوة الجاذبية الناتجة عنه خارجه هي تماما نفس النتيجة التي يصنعها جسم صغير جدا موجود في مركز هذا النجم. وبالتالي نستطيع أن نستخدم قانون الجاذبية العامة في حالة الأجسام الضخمة، بشرط أن تكون كروية وتكون كثافة المادة في داخله إما ثابتة أو ممكن أن تكون متغيرة ولكن تعتمد على نصف القطر R. كما ذكرنا هذه المسألة تسمى two body problem، لأنه في الواقع هناك جسمين ماس 1 وماس 2 وبينهما قوة، والجسمين عندما يتحركان تتغير القوة المؤثرة عليهم، وبالتالي المسألة ليست بالسهولة التي يتوقعها الشخص في البداية. الآن يمكن تبسيط هذه المسألة إلى one body problem، وناقشنا ذلك في أحد الفيديوهات السابقة، وبرهنا على أنه يمكن الآن أن نستعيض عن الجسمين بجسم آخر تكون كتلته هي أو ما يسمى بالريديوست ماس، وهي تعتمد على ماس 1 وماس 2، ويكون هذا الجسم على بعد R، وR طبعا هنا ترمز حقيقة إلى المتجه الواصل بين الجسمين M1 وM2. وبالتالي الآن نستطيع أن نحل هذه المسألة الأبسط، وهي one body problem، جسم واحد يتعرض لقوة موجودة في مركز المحاور، ونستطيع أن نحل هذه المسألة، وبالتالي نستطيع بعد ذلك أن نعود ونتكلم عن المسألة الأصلية للجسمين. نقطة مهمة جدا عند دراسة قوة الجاذبية أنه استطعنا أن نبرهن على أن هناك حفظ للزخم الزاوي conservation of angular momentum. طبعا الانجولار مومنتم هو عبارة عن متجه vector، وبالتالي له مقدار وله اتجاه، وما دام الانجولار مومنتم constant أو conserved فهذا يعني أن اتجاه الانجولار مومنتم is constant، وهذا يقودنا إلى استنتاج مهم، وهو أن الحركة تكون في بعدين فقط، يعني حركة في مستوى، والسبب في ذلك هو أن اتجاه الانجولار مومنتم يكون ثابت.
أما المقدار، فمقدار الانجولار مومنتم هو يعتمد على مسافة r عن نقطة الأصل ومقدار البوزيشن فيكتور، وأيضا يعتمد على مركبة السرعة العمودية على r، أو ممكن نسميها بالروتيشنال سبيد. وبالتالي هذا المقدار المكون من كتلة الجسم اللي هو reduced mass و R و rotational component of the speed، فهذا هو مقدار الانجلر مومنتم، ويكون هذا المقدار ثابت عند حركة الجسم. طبعا نلاحظ أن يمكن أن نستنتج استنتاج مهم، وهو عندما يبتعد الجسم عن نقطة الأصل، أي عندما تكبر R، فإن rotational speed ستتضاءل أو ستصغر، لأن حاصل الضرب يجب أن يكون ثابت. في المقابل عندما يقترب الجسم من نقطة الأصل وتصبح R صغيرة، فإن rotational speed سوف تكبر وتصبح السرعة، إذن السرعة الدورانية للجسم أعلى. النقطة المهمة الأخرى التي أيضا ناقشناها في أحد الفيديوهات هو قانون حفظ الطاقة، حيث وجدنا بأن الطاقة الحركية والطاقة الوضع مجموعهم، ويسمى بالطاقة الميكانيكية، هو الثابت في حالة قوة الجاذبية. هذا الشيء أيضا مهم جدا، فعندما يتحرك الجسم في مستوى فإن طاقته الكلية تكون ثابتة، بالرغم من أن سرعته أو طاقته الحركية تتغير وطاقة الوضع تتغير، إلا أن المجموع سيبقى ثابت. ننتبه طبعا إلى أن الطاقة الحركية في مستوى ممكن أن نكتبها على شكل مجموع طاقة ناتجة عن الحركة باتجاه نصف القطر، نسمى بالراديال انرجي، وطاقة ناتجة عن الدوران، ونسمى بالروتيشنال انرجي. بعض الملاحظات حول هذا الموضوع: بما أن الطاقة الكلية هي عبارة عن مجموع الطاقة الحركية، ولا هي دائما موجبة، وممكن أن تكون صفر في حالة خاصة، زائد طاقة الوضع، وطاقة الوضع هي سالبة وممكن أن تكون صفر في حالة خاصة عندما يكون الجسم قد ابتعد وهرب من بطش أو من تأثير قوة الجاذبية. بناء عليه نستنتج أن الطاقة الكلية يمكن أن تكون موجبة في حال ما تمكنت طاقة الحركة من التغلب على طاقة الوضع، وممكن أن تكون صفر في حالة إذا لغيا بعضهم البعض، وممكن أن تكون الطاقة الكلية سالبة، وذلك عندما لا تستطيع طاقة الحركة من التغلب على طاقة الوضع. طبعا هذه الاختيارات الثلاثة تؤدي إلى نتائج فيزيائية مختلفة. في حالة ما كانت الطاقة الموجبة، وبالتالي فإن الطاقة الحركية تتغلب على طاقة الوضع، نستنتج هنا بأن الجسم سوف يتمكن من الهرب من نطاق الجاذبية، وسوف يبتعد ويخرج من هذا التأثير. وذلك لأنه عندما يبتعد الجسم عن مركز القوة فإن R تكبر. بناء عليه فإن طاقة الوضع تصبح قريبة من الصفر، تقترب من الصفر. في الحقيقة في حالة ما ابتعد الجسم مسافة ضخمة جدا جدا، فإن طاقة الوضع تصبح قريبة من الصفر، ولكن لأن الطاقة الحركية أعلى أو تتغلب على طاقة الوضع، فإن الجسم حتى في حالة ما هرب أو وصل إلى مسافات بعيدة جدا، فإنه ما يزال يمتلك بعضا من طاقته الحركية، وبالتالي فإن نستنتج بأن الجسم سوف يتمكن من الهرب من هذا التأثير الجاذبي. نفس التفسير يمكن أيضا إعطاؤه في حالة الخاصة إذا كانت الطاقة الكلية تساوي صفر. سيتمكن الجسم أيضا من الهرب من مركز الجاذبية وسوف يبتعد، وستكون في هذه الحالة على مسافات ضخمة جدا جدا، الطاقة الحركية تقترب من الصفر. أما في الحالة الأخرى وهي المهمة، في حال ما كانت الطاقة الكلية سالبة، فهنا الطاقة الحركية لا تمتلك مقدارا كافيا للهروب من نطاق الجاذبية، وبالتالي سيبتعد الجسم عن مركز الجاذبية لمسافة معينة، ثم بعد ذلك لن يستطيع أن يبتعد أكثر من ذلك بسبب عدم قدرة الطاقة الحركية على التغلب على طاقة الوضع، وسيعود الجسم ليقترب مرة أخرى من مركز الجاذبية. سؤال آخر: بما أن الجسم يقترب
أو يمكن أن يقترب من مركز الجاذبية، فهل من الممكن أن يضرب بمركز الجاذبية ويصل إليها؟ الجواب على ذلك أنه يمكن ذلك في حالة خاصة فقط، وهي إذا كان الأنجلر مومنتم يساوي صفر. في هذه الحالة فإن الجسم يتحرك على خط مستقيم، وهذا الخط المستقيم يصل إلى مركز الجاذبية، وبالتالي يمكن أن يضرب الجسم بمركز الجاذبية. ولكن هذه حالة خاصة. في الحالة العامة، وهي عندما يكون الأنجلر مومنتم لا يساوي صفر، فلا يمكن للجسم أن يصل إلى مركز الجاذبية. السبب في ذلك أنه عندما يقترب الجسم من مركز الجاذبية كما ذكرنا سابقا، فإن السرعة الدورانية تزداد، وبالتالي فإن الطاقة الحركية الدورانية سوف تزداد، ولكن لا تستطيع الطاقة الحركية الدورانية أن تزداد إلى حد كبير بسبب قانون حفظ الطاقة، وبالتالي يصل الجسم إلى مسافة معينة وتصل الطاقة الحركية الدورانية إلى قيمتها العظمى، ثم بعد ذلك على الجسم أن يرجع ويعود ويبتعد عن مركز الجاذبية. إذن في الواقع قانون حفظ الطاقة وقانون حفظ الزخم الزاوي، هذان القانونين يتحكمان في كيفية حركة الجسم. هذه هي الأفكار العامة التي أردت أن أذكرها عندما يدرس الطالب أو المهتم بهذا الموضوع. طبعا هذا لا يكفي، لأن على الطالب أو المهتم بدراسة قانون الجاذبية وحركة الأجسام تحت تأثير الجاذبية من دراسة وفهم واستخدام أشياء أخرى كثيرة، من بينها طبعا المهارات الرياضية. الآن بما أن الحركة في مستوى أي في بعدين، فيجب أن يتعلم الشخص كيفية استخدام البولار كوردينيتس في وصف الحركة. طبعا لأن الإحداثيات الديكارتية والكارتيزيان كوردينيتس غير مناسبة لدراسة مثل هذا الموضوع، فهذا أحد الأمور أو السكيلز التي يجب على الطالب أن يتعلمها. بعد ذلك تتم أيضا استخدام قانون نيوتن الثاني في الحركة لدراسة تسارع الجسم، وبناء عليه معرفة كيف يتحرك وكيف يمكن استنتاج المدار وشكل المدار الذي يتحركه الجسم. هذه التفاصيل بحاجة للطالب أن يتعلمها ويستخدمها ويدرسها، وهو موضوع كبير. إذا أنا أكتفي لحد الآن بالمفاهيم العامة والأفكار الأساسية الفيزيائية التي أعتقد أن الطالب يجب عليه أن يستوعبها خلال دراسته لهذا الموضوع. شكرا على الاستماع، وإذا كان هناك أي أسئلة أو ملاحظات فأرجو كتابتها في أسفل الفيديو. شكرا.